السلام عليكم. في هذا الفيديو نعلمكم طريقة تغيير الاسم الراوتر وكذلك الرمز أو الباسورد الخاص بالراوتر. 192 نسجل الاي بي الخاص بالراوتر، بعدها نسجل الدخول على الراوتر ونروح على الوايرلس. طبعا هنا نحدد اسم معين، مثلا نختار اي اسم ونضغط على سيف، راح تغير عندنا الاسم الخاص بالراوتر. من نريد نغير الباسورد نفسها الوايرلس سكيورتي. إذا نريد نوقف الحماية نختار الاختيار الأول، نفعل الحماية الاختيار الثاني، ومنه وايرلس باسورد. هذا هو الباسورد، ونختار أي رمز مناسب بالنسبة لنا، مثلا ألف أي شيء أو أي حروف أو أي أرقام تختارها أنت. وبعد ما تنتهي من تغيير الاسم والباسورد تضغط على سيف، هذا بالأسفل، سيف الموجودة بالأسفل.